السلام عليكم. في هذا ليكزامبل غنحاولوا نكتشفوا كيفاش نقدروا نستافدوا من اوبتيميزاسيون د كود، يعني نوبتيميزيو الكود عن طريق لا كرياسيون ديال باغ اكزومبل دي كلاس ريوتيليزابل، يعني ينفعونا في بزاف ديال لي زيكزارسيس ديالنا، حيت كنشوفوا ان واحد العدد كبير ديال الكود كيتعاود. يعني حنا نلقاو في كل فونكسيون كتغوشيرشي نكتبوا هذا الكود كامل، في كل فونكسيون كتاجوتي غنكتبوا عاوتاني واحد ليست ديال. دونك خصنا نشوفو شي طريقة باش نصوبو شي كلاس اللي تعاوننا في لا جيستيون ديال لا باز دوني ديالنا، وهاد لا كلاس نستافدو منها في هاد البروجي و لي زوطخ بروجي. دونك غنكرييو واحد البروجي جديد نوفو، و او ميم طون غنشوفو كيفاش كنتعاملو مع لاسوسياسيون ان الا كانت عندنا لي كارديناليتي مينيمال من جهة 0 و 1، و من لوطخ كوتي عندنا 0 ان. ليسونسيال تكون الماكسيمال تكون من جهة 1 ما ديباسيش 1، والماكسيمال من لوطخ كوتي تكون ان. دونك الا كانت عندي ان كيفاش كنتعاملوا معاها في لا باز دوني ديالنا. دونك غنحاولوا في هاد ليكزارسيس نستافدوا من لي كلاس ريوتيليزابل، اوليو باش نبقاو نعاودوا هاد الكود ديالنا. واحد الكميه كبيره ديال الكود كتعاود، لا بقينا كل بوطون نديفلوبيو له هاد لا كونتيتي ديال الكود بحال هكا، يعني عارف في الكوتي ديال لي زابليكاسيون غنخسروا بزاف ديال الوقت. اللهم غنشوفوا كيفاش نقدروا نستافدوا من لي كلاس ريوتيليزابل هنا في سي شارب. دونك اول حاجه غنكريي بروجي جديد، غنديرو نوفو بروجي، غنمشي هاد البروجي غنقول له ابليكاسيون ويندو فورم. ابليكاسيون ويندو فورم هي هادي، لا هادي سويفون. هنا غنسميه جيستيون بي دي، ونكتب هكا واحد ان، في الكارديناليتي ان ان، ونديرو كري. دونك اول حاجه غنشوفو نكونسلتيو هاد لا باز دوني ديالنا هادي هنا. دي بي ستوك، غنكونسلتيو وحده اخرى. دونك غنفتح بعدا هادي نشوف باش نفتحو لا باز دوني ديالنا. عندنا واحد باز دوني جيستيون كابيني ميديكال، غنحاولو نفتحوها. دونك فيشي اوفرير، فيشي اوفرير. دونك هنا هي هادي دي بي كابيني ميديكال، نكليكي عليها. نفتح لا طابل باغ اكزومبل باسيون. باسيون هادو هما لي كاركتيرستيك ديالو، عنده ليدونتيفون ديالو، نون برينون دات نيسونس سيتوياسيون نومبر تليفون اي لا دات فيزيت ديالو. غنفتح لا دات ديال يعني الفيزيت فوقاش اول مره جا للكابين. وعندنا لا طابل رونديفو. بيان سور رونديفو شنو فيه؟ كاكلي اترونجي فيه ليدونتيفون ديال الباسيون، فيه ليدونتيفون ديال الباسيون. دونك في هذه المرحله شنو الهدف ديالنا؟ الهدف هو انه ناجوتيو شي رونديفو، مي ما ننساوش الا كنا ناجوتيو باسيون كلاسيك يعني فورمولير غيكون عادي فيه النوم حيت ما فيهش شي كلي اترونجي. دونك دابا غنشوفو كيفاش انه الا كان عندي كلاس، عندي طابل فيها كلي اترونجي ديال اون اوتر طابل، كيفاش غنتعاملو مع هادي. غنمشيو باش غنبداو نصوبو نفتحو البروجي ديالنا. دونك غنحاولو نصوبو دابا فورمولير ديال اش؟ ديال رونديفو. فورمولير ديال رونديفو، حيت حنا باغيين ناجوتيو رونديفو، مي فواحد البلاصه نعزلو شكون هو الباسيون اللي اللي يطلب هاد الرونديفو هذا. دونك هاد الرونديفو باش نعرفو الرونديفو ديالنا. دونك غنمشي نسوبريمي هاد لا باز دوني اللي ديجا مكونيكتين معها هنايا. وي، وغنجيب غنديرلو اوتي ونامبورتي هاد لا باز دوني هادي. مي مننساش ان هاد لا باز دوني هادي راها اكسس دي بي، دونك هادي راه ماشي اس سي دي بي، هادي ماشي ام دي بي. غنمشي ندير فيشي ونقول له اونغيستري سو، وندير له 2002 2003، وندير له اونغيستري سو.
fermé avant tous les objets ouverts. Donc là on dit le nom باش ما donc on ferme هاد les objets هادو fermé هنا fermé غنرجع الفيشي ديالي ونديرلو enregistrer sous 2002-2003 enregistrer sous donc غنسجلها في الدي في لوندروا فين عندنا لوندروا فين عندنا لي بروجي ديالنا دونك هنا عندنا البروجي هكا هنا غنسجلها غتكون دي بي كابيني ميديكال نديرلو enregistrer activer le contenu دونك تسجلت لنا لا باز دوني ديالنا نفيرمي دابا لا باز دوني وغنمشي لهنا غنقول له ajouter une connexion وهنا parcourir ونعزل دابا لا باز دوني ديالنا اللي باغي نخدمو عليها اللي هي دي بي كابيني ميديكال ونديرلو دابا انتبه هنا هادي راها مبقاتش ملي درنا لها اونغوجيسترو سو مبقاش اكسس دي بي ولات ام دي بي غنقول له وي اي تيست كونيكسيون اي اوكي دونك نمشي هادي ها هما لي طابل اللي فيها لي طابل هي حنا عندنا ها باسيون لا طابل باسيون فين هي ها هي هادو هما لي شون ديالها اي لا طابل رونديفو ها هي هادو هما لي شون ديالها دونك غنديرو دابا فورمولير باش ناجوتيو رونديفو boîte à outils rendez-vous نشوفو لي شون ديال رونديفو هنا عندنا ليدونتيفيون نورمالمون ليدونتيفيون كيكون اوتو انكريمونت يعني ما كناجوتيوهش حنايا عندنا اف في دات اف في اور دونك غنمشي واحد هذا الاول دو تيب دات غنديرولو هنايا دات رونديفو لا نديرو بعدا كوم تكست بوكس ها هي تكست بوكس ماشي تكست بوكس نديرو لابيل هادي غنسميوها دات رونديفو هنا نديرو دات رونديفو بوان فيرغول دو بوان عاوتاني لوطخ شنو سميتو اور غنرجع للبواط اوتي ديالي وندير دونك هنا هاد لوبجي هنا نشوفو واش عندنا معندناش اوبجي تايم عندنا دات تايم بيكاب يعني بالنسبه لي الطون ديما كيبقى نفس لوبجي دات تايم كينفعنا في لي دات وكينفعنا في لي زير دونك غندير دابا عاوتاني غندير هنا لابيل هكا هنا نسميه اور رونديفو رونديفو هكا ايتا عاوتاني غنديرو هنا ايتا ديال الرونديفو بمعنى واش راه واش الرونديفو كليك يعني جا السيد ما جاش دونك هنا نمشي ندير ايتا رونديفو لابيل رونديفو تيب رونديفو دونك هادي نديرو لها تيب رونديفو
Donc on a un type. Rendez-vous. Et ID patient. Normalement, on a des patients. On dégrade CTRL V, la patient. Donc on indique patient. Le prix de consultation. Donc on a un prix. Label. CV. Prix consultation. Consultation. Et l'assistante leader le rendez-vous. Donc là, faut de la table un ajout dire les clés étrangères. Donc CTRL C V et là un duo l'assistante. Assistante. D'accord. Donc on a date rendez-vous avec un de type objet de type date, time, piqué, heure, heure de rendez-vous avec un هو نفس الحاجة, état avec un combo box, هنا عندي combo box, type rendez-vous هو avec un combo box. الباسيون غتكون كومبو بوكس عامر بلا ليست ديال لي باسيون باش نحسدو شكون هو الباسيون اللي هاي. بري كونسلطاسيون غيكون زون دو تكست. لاسيستونت اللي غتكون كومبو بوكس. دونك هنا نديرو تكست بوكس. دونك هنا نديرو تكست بوكس. الله سهل. دونك نحاولو دابا. دونك دات غتكون دات هذا غنمشي نديرلو انها التيب ديال دات لا فورما ديال دات غنديرولو نقلبو على لا فورم ها هي هنا غنقولو انها شيرت. هاي دوك غندوزو للثاني وغنقولولو هذا راه تايم الثاني راه دو تيب تايم غنمشيو نقولولو الفورما ديالو ها هي غنقولولو انه دو تيب تايم. دونك نديروه دو تيب تايم. واخا غنمشيو ليطا دو رونديفو. l'état de rendez-vous. Normalement, l'état a des valeurs définies par défaut. يعني نقدر نعمرو des états. غنفتح لا باز دوني ديالنا قديمة. لا باز دوني هنا سي شارب. دونك هاد لا باز دوني بروجي ها هي دي بي كابيني ميديكال نفتحها. دونك ملي كنمشي نعمر باغ اكزومبل رونديفو كنمشي نكليكي على رونديفو غنكليكي على هنا تيب ديال رونديفو. عندنا التيب هو كونترول ولا كونسلطاسيون. هادو هما لي دو تيب اللي كاينين سوا كونترول ولا كونسلطاسيون. دونك نقد نمشي ندير التعمار بهاد الطريقه هادي. كليكي على هذا هنا نقول له موديفي لي زيليمون ونحط هنا لي زيليمون ديالي. وحده سميتها كونترول وحده سميتها كونترول. عندنا كونترول وعندنا كونسلطاسيون. دونك غنمشي هنا ديالنا كونترول والثانيه كونسلطاسيون. كونسلطاسيون للطاسيون كونسلطاسيون. اوكي
un type de rendez-vous لا ماشي في هذه خصني نعاود موديفي لي زيليمون هادو غيكونوا هما التيب اوكي ندوز للتيب دو رونديفو موديفي لي زيليمون هنا فين ندير كونترول ولا كونسلطاسيون ندير اوكي اي ابخي عندنا ليطا دو رونديفو نرجعو لا باز دوني ديالنا نشوفو شنو هما لي زيطا لي ديفيني بار ديفو دونك هنا ايطا دو رونديفو نشوفو لي فالور ديالها ايطا يا اما اون كور ولا RCH ولا absent نديرو en cours ولا RCH ولا absent دوك نرجع لا باز دوني ديالنا نرجع لابليكاسيون ديالنا نعمروها état de rendez-vous modifier les éléments عندنا en cours هكا ولا RCH ولا absent نديرو اوكي اكزيكوتيو نشوفو واش غيبانو لي هاد لي شون عامرين ايطا رونديفو ها هما تيب رونديفو ها هي وهنا كتبان لنا لور هنا كتبان لنا لور دونك بحال لي لور خصنا نموديفي لا فالور ديالها هنايا وعندنا الباسيون وهنا كتبان لنا لا دات هنا نعزلو لا دات دونك البري غيكون نوميريك لاسيستونت دونك غنبداو دابا بلي باسيون يعني هنا خصو يبان لي لا ليست ديال لي باسيون باش نديرو سيغتان ديفيرونس ما بيناتهم غنافيشيوش لا فالور اللي غنافيشيو هي لا فالور اللي نافيشيو هي نون اي البرينون ديال الباسيون و لا فالور اللي غتكون كاشي هي ليدونتيفيون غنمشي ندير دابا اون كلاس نسميها باسيون كلاس اجوتي كلاس سميتها باسيون كلاس سميتها باسيون هكا باسيون دونك غنديرو اجوتي دونك حنا محتاجين في هاد لا كلاس هادي محتاجين private string id identifiant وهاد identifiant غنديرولو لي getters و لي setters ديالو يعني يكفي دابا نديروه بهاد الطريقه هادي set ونشد private string non عاوتاني نحلو لا كولاد ونديرو get point virgule set point virgule لا مكناش point virgule على لافان كتكون point virgule هنايا دونك هنا نسولو هادي عاوتاني private string id non prénom نديرو get point virgule set point virgule et après غندوزو غنصوبو دابا غنديرو لا بوبليك بعدا لانه ملي كنديرو لي غيتات ولي سيتات بهاد الطريقه كنديرو بوبليك كونترول سي كونترول في كونترول في غنحاولو نصوبو اللي غنحتاجو لحد الان غنحتاجو بوبليك string غنديرو لا اوفررايد باش يعاوننا اوفررايد وغير انها كنقول انها لا ريديفينيسيون ديال لا فونكسيون تو سترينغ باش كنقول الا كان لوبجي دو تيب باسيون عيط لهاد تو سترينغ هادي دونك غنقول له روتورن نو بلس ندير واحد اسباس ما بيناتهم بلس برينون باش ملي يجي افيشي لي في الكومبو يافيشي لي النو حداه اسباس حداه البرينون دونك غنجي لهنايا نمشي للفورم ديالي دونك خصنا هادي نعمروها بلا ليست لا ليست ديال اش ديال لي باسيون هادي خصنا نعمروها لا ليست ديال لي باسيون غنكليكي دونك اول حاجه خاصني نديرو ديك سترينغ كونيكسيون سترينغ كونيكسيون سترينغ نديرو هكا ايغال ولا شين دو كونيكسيون نجيبوها من الاكسبلوراتور نجيبوها من لا باز دوني ديالنا ها هي نكليكي عليها دي بي كابيني ميديكال نمشي لهنا نديرها هكا كنترول سي ونحطها في هاد البلاصه هادي كنترول في اي بوان فيرغول على في دونك هنا غنديرلو هكا دوبل كوت وندير اروباس اي
نزود الدوبل كوت هادي. اي ابخي خصنا نديرو اويلو دي بي كونيكسيون، نديروها دي بي ايكال نيو اويلو دي بي. انتبهنا هادشي هذا كيبقى يتعاود بزاف. هنا نديرو كونيكسيون سترينغ بوان فيرغول. خصنا نامبورتيو بيان سور هاد لا كلاس ديالنا، ميمكنناش نخدمو هاد لا كلاس بلا ما نامبورتيوها. دونك غنامبورتيو système usine data.oildb. Et après, غنقولو db.open باش نفتحو لا باز دوني ديالنا. et donc شنو غنديرو غنقولو لا string لا query ديالنا هكا string query ديالنا égal string query égal a select. نقدر نحدد له غير لي شون اللي بغينا، اللي هو اللي هما لي شون اللي بغينا هما حنا باغيين دابا باسيون سيليكت بي تيري اي دي فيرغول بي تيري نون فيرغول بي تيري برينون فروم باسيون. هكا باش يجيونا جوست لي دوني اللي حنا محتاجين. موراها نقولو له اويلو دي بي كوموند cmd égale new اويلو دي بي كوموند. نورمالمون هاد لوبجي كياخدو هاد لا كلاس كتاخدو بارامتر. عندنا الكويري لا روكيت ديالنا كويري، دونك هنا كويري بلوس الحاجه الثانيه هي لا باز دوني اللي غنخدمو عليها. ابخي خصنا نيكزيكوتيو روكيت اللي هي دو سيليكسيون. داكشي علاش الريزولطا ديالها كنحطوها في اوبجي دو تيب اويلو دي بي داتا ريدر. غنقولو cmd بوان execute reader هكا. اي ابخي شنو غنديرو غنقولو له while rs.read while rs.read كومبو بوكس. نشوفو شمن واحد هذا اللي غنعمرو بلي باسيون هو كومبو بوكس 3. دونك كومبو بوكس 3 كومبو بوكس 3 هنا بوان ايتم بوان اد. ولكن خصنا ديجا نكريو باسيون. غنقولو باسيون نورمالمون باسيون خصنا نديرو فيها لي دوني كاملين ديال باسيون، مي باش نربحو شويه ديال الوقت ايكال نيو درنا هي لي دوني اللي محتاجين ايكال نيو باسيون. غنقولو بي بوان اي دي ايكال rs2 0 بوان تو سترينغ هكا. عاوتاني بي بوان نون ايكال rs. الترتيب دابا هو الترتيب ديال لي كولون اللي عندنا هنا، ماشي الترتيب لا باز دوني هذا. هو دابا هي او هازار راهم من نفس الترتيب. دابا rs2 0 هو هذا هو الكولون، rs2 1 هو هذا، حنا ماشيين. دونك rs2 1 بوان تو سترينغ p point prénom égale à rs22 point to string. Et après passion p égale new passion. Donc d'abord تكريا ou les données عملنا تكريا passion. Donc هاد passion ولا ناجوتيوه فين في الكومبو بوكس ديالنا. نقول له كومبو بوكس 3 point items point add. شنو هي الحاجه اللي ناجوتيو الباسيون بوان فيرغول. يا لا فان rs بوان rs ماشي rs. دونك خصنا نديرو cmd بوان dispose et db
بوان كلوز. ما ننساوش نديرو تراي كاتش، تراي اي كاتش على فان. لا كاتش اكسبشن او اكس. غنقولو له ميساج بوكس بوان شاو، وغنقولو له او اكس بوان ماشي ايكواز بوان شاو بوان شاو. غنقولو له او اكس بوان ميساج اي بوان فيرغول على فان. نيكزيكوتيو نشوفو واش غيبان لي لا ليست ديال لي باسيون. كليك دونك بان لي ان 3 بي 3 ان 4 بي 4. هما هادو لي باسيون اللي عندنا في لا باز دوني. حتى بغينا نفيريفيو نقدو نوقف ليكزيكسيون، نمشي نشوف لي باسيون اللي عندنا، ريكوبيري لي دوني. ها هي ان 3 بي 3 ان 4، يعني كاين افيشيو النون كونكاتيني مع البريم. دونك غنرجع لهنا. دونك هنا مازال خصني في اللود عاوتاني نعمر هادي بلا ليست ديال لي زاسيستون. خصني نعمر هادي بلا ليست ديال لي زاسيستون. دونك غنمشي كنكليكي هنايا، غنمشيو غنديرو ياش. نورمالمون خصني ندير كود بحال هكا باش يعمر لي زاسيستون. المرحله الاولى هي غنمشي ندير بريفيت نسميها void، نسميها load passion ولا load combo passion هكا. وهاد الكود اللي ديجا عندي في اللود باش اللود تولي كلير، هاد الكود اللي عندي في اللود فورم ان لود غنكوبيه غنكوبيه لين لهاد لا فونكسيون ديال load combo passion كونترول في. دوك دابا وهنا غنعيط لهاديك لا فونكسيون غنقول له ياش load combo passion باش نعيطو لهاد لا ميثود تعمر باش تكون شويه اورغانيزي. اكزيكوتيو انوفو نشوفو هادشي هذا. دونك هنا باسيون هاهما عامرين. خصني دابا ندوزو لي زاسيستونت. لاسيستونت هي بريسك عندها نفس المعلومات ديال باسيون. نشوفو اسيستونت شنو فيها. هي عندها اي دي نون برين. غنمشي لا كلاس ديالنا باسيون، غنمشي نكريي كلاس دابا سميتها اجوتي اون كلاس، غنسميها اسيستونت اسيستونت اجوتي. دونك كريي لا كلاس اسيستونت. اي في هاد النيفو هذا لي دوني مومبر ديالها كيبانو بحالهم بحال ديال باسيون، يعني نقد نمشي نديرلو هكا اي دي نون برينون اي لا فونكسيون تو سترينغ. نرجع لا كلاس اسيستونت ونكولي هنا هادوك لي شون ديالنا. دونك هادو هما اللي بغينا نورمالمون خصني نديرهم كاملين، تليفون وليميل وكلشي بالكيتاكس ديالو. دونك غنمشي نكليكي هنا، غنصوبو دابا فونكسيون لود نسميوها اسيستونت. غنكوبي هاد لا فونكسيون هاديك بيسك لا مانيير باش تشارجيها كتبقى نفسها. هاي كونترول سي كونترول في، غنسميها لود اسيستونت لود كومبو اسيستونت يس اسي. دونك غتبقى لا شين دو كونيكسيون نفسها بيان سور. شنو غيتبدل؟ سيليكت اسيستونت عندها لاي دي، دونك غنقول له سيليكت اي دي. لا روكات هي اللي غتبدل نو هنا نو برينون فروم اسيستونت هكا اسيستونت. اها دونك نفس الحاجه اكزيكوتي لا روكات ديالنا اي نعمرو ياش كومبو بوكس. مي هاد المره ماشي كومبو بوكس 3. نشوفو الكومبو بوكس شكون اللي نعمرو. كومبو بوكس نشوفو السميه ديالو كومبو بوكس 4. دونك غنمشي كومبو بوكس 4 هنا بوان ايتم بوان هنايا غنقول له
ماشي باسيون اللي غتكريي لي اسيستونت. نسميها، ندخل سي هنا اسيستونت، ندخل في نسميها ا. دونك هنا ا او ليو دو بي ا، على اساس انها زعما اسيستونت. بيان سور تا بي غتخدم، ولكن هي الافضل عندي هنا ا. دونك غنديرو ليكزيكسيون ديالنا. دونك ليطا دو رونديفو ها هي، تيب رونديفو ها هما اوتوماتيكمون. باسيون هذا عامر بلي باسيون، هذا عامر بلي اسيستونت. اجي نشوفو واش ما عندنا حتى شي اسيستونت. نشوفو لي اسيستونت. récupérer les données. ديجا عندنا اسيستونت، علاش ما عمرتش؟ دونك ديجا عندنا اسيستونت فيرمي. خصها تبان لي هاد لاسيستونت اي دي نون برينون. ما عمرهاش، حيت حنا ديجا ما عيطناش لا فونكسيون لود كومبو اسيستونت. هنا نقولو لود كومبو اسيستونت هكا، باش نعيطو لا فونكسيون اللي غتصاوبنا دابا. ونديرو واحد ليكزيكسيون اسيستونت. ها هي باسيون كاين، باسيون كاين، كلشي عامر. دونك الهدف ديالنا هو نخدمو بعدا لا فونكسيون اجوتي، يعني نكليكي على بوطون اوتوماتيكمون هاد الرونديفو يتاجوتا لي في لا طابل رونديفو. دونك غنمشيو للفورم ديالنا، غنديرو هنا بوطون واحد اخر، نديرو بوطون اوتي، بوطون بوطون نسميه اجوتي. بمعنى انا كيف نكليك على بوطون اجوتي غنسيليكسيوني شكون هو السيد اللي غياخد الرونديفو، لور دو رونديفو، ليطا دو رونديفو، تيب، هاد المسائل كاملين. دونك هنا غندير بوطون اجوتي. دونك هنا نديرو اجوتي ها هكا. نكليكي على هاد البوطون هذا. اول حاجه راح نشوفو عندي ميساج بوكس بوان شير. غنشوفو ديك تايم بيكر ديالنا، تايم بيكر 1 بوان تو شيرت تو شيرت تايم بيكر 1 بوان to local time, to long time, to share that time. هادي دات سترينغ. غنحاولو نشوفوها واش عطينا لا دات سو فورما كورت تو شير دات سترينغ. وغنجربو عاوتاني يعني باش نسيليكسيوني دات، لان خصنا الهدف ديالو تحطها في لاباز دوني. غنديرو بنفس الطريقه عاوتاني ميساج بوكس. ديما نبقاو نتيستيو الحاجات اللي نشكو فيهم قبل ما نديرو ليكزيكسيون. دات تايم بيكر 2 بوان فاليو بوان تو شيرت تايم سترينغ بوان فاليو اي اكزيكيتيو. كليك على هاد البوطون هذا، عطاني لا دات سو فورما كورت مزيانه، يعطاني مي ديك الكلمه ديال بي ام هي اللي ما صالحاناش، الكلمه ديال بي ام. دونك نرجع الفورم ديالنا ديزاين، كليكي على هادي. دونك هنا نسيليكسيوني هذا. دونك لا فالور ديالو باغ ديفو هي 37 بي ام. سايز ماشي فورم تايم
شوفوا واش كاين شي بروبريتي تقدر تعطيني فوالا نزول بي ام ام. دونك هنايا ما كايناش شي بروبريتي. غنمشيو نكليكيو على هاد اجوتي ديالنا. المرحله الاولى غنحاولوا بعدا ايطابليو لا كونيكسيون مع لا باز دوني سترينغ كونيكسيون سترينغ، ونكتبوا لا روكيت ديالنا اللي كتانسيري لنا في لا طابل رونديفو سترينغ. نمشي نشوفوا كونيكسيون سترينغ ها هي ديجا. دوك هاد لابارتي هادي بريسك مشتركه. غنكوبي هادشي هذا كامل، كونترول. دوك حنا حددنا الشومان ديال لا باز دوني، كتشوفوا هاد الكود كيتعاوداو داتا سورس المسائل. دوك هنا لا روكيت ديالنا هي انسيرت انتو، كنحددو السميه ديال لا طابل اللي غنانسيريو فيها انسو، السميه ديال لا طابل يعني غنانسيريو فيها دابا هي رونديفو. insert into rendezvous. بويسك عندنا دي شون اللي هما مع ليدونتيفيون لي اوتو انكريمونت، يعني خصني دابا لابد انني انديكي السميات ديال لي شون اللي غنعمر. غنقول له ار في تيري ديت هكا، فاغول ار في تيري اور، يعني كنحددو السميات ديال لي كولون اللي غنعمرو، فاغول ار في تيري ايتا، فاغول ار في ولا تيب بلا ار في تيب، عاوتاني اي دي باسيون، اي دي باسيون فيرغول بري كونسلطاسيون، خصنا لي شون نكتبو السمية ديالهم صحاح، سولطاسيون فيرغول اي دي اسيستونت هكا. شدو هادي ديالنا اي ابخي نحدو لهم لي فالور، غنقولو فاليوز ايغال. المهم باش نيفيتي ان لا روكيت ما تكونش طويله بزاف، غنرجع للسطر غنقولو كويري كتساوي بلس ايغال، نزيد عليها لي فالور فاليوز وندير هكا. لا فالور الاولى هي لا دات، ولا دات اللي شنو هي دات تايم بيكر 1 بوان فاليو بوان تو سترينغ. دونك شنو غندير؟ غندير له هنا اون شين هي باش ندير له سترينغ هكا دات égale à datetime picker 1 point date point to string. هي كولي هنا خدينا لا دات، هنا نديرو لا فالور هي الاولى هي لا دات، نديرها ما بين لي كوت، نديرو دات بلس كوت. دونك بيان سور ابخي دات كاين لور، ندير نفس الطريقه لور ديالنا. منساوش ان كلمه بي ام خصنا نشوفو اون سوليوشن باش نزولوها، ولا غنخليو لان ربما تدوز، لان ربما يتريطيوها، لان برودوي اكسس ديال مايكروسوفت وهذا ديال مايكروسوفت. المرحله الاولى غنخليه يتيستيها، نتيستيوها كما هي. اذا دازت بي ام تبارك الله، ما دازتش عاد نشوفو لا مانيير كيفاش نقدرو نزولوه. دوك هنايا كوت بلس تايم بلس double cote virgule après كاينه ليطا شنو عندنا؟ ليطا هي لا فالور ديال الكومبو بوكس. شوفوا شكون الكومبو بوكس هنا. ايطا هذا ايطا هي كومبو بوكس 1. نرجع لا روكيت ديالي، كومبو بوكس 1 عندي كوت من هنا، عندي بلس كومبو بوكس 1 بوان تكست باش ناخدو لا فالور اللي عندنا تما، بلس لي فالور الاخرين شنو هما، بلس نديرو هكا كوت
cote, virgule, cote, plus. Après l'état, on a type. Donc, on colle le plus, et qu'on voit combo box 2 point texte, ou type, plus cote, virgule, cote, plus. On a l'ID de patient. Donc, l'ID de patient, on a deux patients sélectionnés. On a deux autres, donc l'ID de patient, on a deux machines combo. Combo box, هذا combo box 3. Donc combo box 3. هنا غنقول له patient P égale new égale à combo box 3 point selected item. حنا عارفين ان اللي اللي سيليكسيوني هو عباره على patient. داكشي علاش نديرو حنا هكا patient. Et la valeur اللي غناجوتيو هنا هي نورمالمون خصني نعطي ليدونتيفيون ديال الباسيون اللي سيليكسيوني. دونك غنقول له بي بوان اي دي بلس لاي دي راه نيميريك، يعني لي كوت راهم ماشي اوبليغاتوار كنديروهم باش كنرتاحو. بي بوان اي دي. ابخي عندنا بري دو كونسلطاسيون هي تكست بوكس 1 بوان تكست. دونك هنا بلس بيان سور لا روكيت طويله شي شويه، plus textbox 1 point texte plus نديرو توجور هاد لي كوت لان ديما لي شين كاركتر نديرو لي كوت. نرجعو لا فورم ديالنا بلس لاسيستونت. لاسيستونت غنريكوبيريوها بنفس الطريقه، نمشي نديرلو عاوتاني اسيستونت ا ايغال assistante combo box 4 point selected item. l'assistante دابا هي ا حتى هي خصنا ملي نجيو نانسيريو ليدونتيفيون ديالها. دونك هنا نقول له فين هي لا روكيت، هي لا روكيت انسيريو ليدونتيفيون ديالها. دونك هنا نقول له بلس ا بوين اي دي بلس ندير هكا كوت بيان سور لا روكيت طويله، دونك غنديرو بوين فيرغول على لا فان. دونك لا روكيت اللي غتيكزيكوتا هي هادي. Donc OLEDB commande باش نexécuter le requête sélection. Donc هنا Alt utiliser la requête هي هادي. كندوزو دابا CMD. نقولو CMD point execute non query باش نexécuter les requêtes de mise à jour. Et après نديرو له CMD point dispose et db point close. هاد لا روكيت كما كنشوفوها طويله شويه، دونك غنحاولوا انه قبل ما تدوز ليكزيكسيون ديالها نافيشيوها في شي زون دو تكست. نديرو شي زون دو تكست كبير غير باش نافيشيوها، لان هادي غتسهل علينا نديتيكتيو واش فيها شي ايرور. دونك هنا غنمشي ندير شي زون دو تكست باش نافيشيو فيه لا روكيت باش نشوفو واش كاين فيها شي ايرور. دونك هنا نقول له تكست بوكس ها هو كبر هاد لا زون دو تكست ديالي. هنايا غنقول له انه زون دو تكست ميتيلين باش يكبر شي شويه باش يعطينا شويه د لي لين. ميتي لاين ها هي نديرو فين هي ميتي لاين ها هي نديرو هنايا ان اكزيكوتيو
نسيليكسيوني دي فالور هنا، دي فالور، دي فالور، اي ندير هنايا شي فالور نعقل عليها بحال دابا 999 اسيستونت باش نعرف واش تاجوتات ولا ما تاجوتاش. اجوتي دونك هادوك لي زاليرت اللي كيبانو لنا في الاول عطا شي ايرور، عطا شي ايرور. دونك هو ليرور هادي هي لا روكيت ديالنا وهادوك هما لي فالور شتيو. دونك انا نقد هاد كوموند تكست نقد نمشي هاد لا روكيت هادي نقول له كوبيي، كوبيي لا فالور هادي، ناخد لا فالور من هنا لا بغيت ناخدها. دونك مشيت لا كوموند، مشيت خديت لا روكيت ديالي من هنا. المرحله الاولى ما فيها باس الا مشيت كاريمون هنا لا باز دوني ديالي نمشي نيكزيكوتيها ويقول لي المشكل من افضل نعرف شنو هو المشكل هاد لا روكيت ديالي كونترول في وعاد تكون واضحه لي لا روكيت بوضوح شنو هي البلاصه اللي غلطنا فيها. دونك ديجا ممكن تكون هاد بي ام هنا هاديك الشي ديال لي دوبل كوت هادوك هي ديال لاشين كاركتير نزول هادو غنتيستيها. حنا عاقلين على ان هنا 999 نديرو اكزيكوتي انسيت انتو رونديفو لا طاب سميتها رونديفو تاكدوا تيغي دلويت، تيغي دلويت حنا عندنا هاك رونديفو عندنا تيغي دلويت ماشي تيغي 6 اللي كنت داير. دونك هذا الغلط الاول exécuter et se contient le nom de champ inconnu suivant ID patient. دابا هاد الاغلاط خصنا نصلحوهم لهيه، هادي احسن طريقه باش نعرفوا المشكل فين كاين. دونك بعدا نمشي نشرح نصلحوا بعدا ديك اي دي رونديفو باش ما نصدقوش ناسينو. دونك نرجع اي دي رونديفو في لا روكيت ها هي رونديفو تيري دوت. ليغور اللي كيعطينا الثانيه نكليكي قلنا contient champ sur ID patient. شوفوا ID patient قلنا ID patient نشوفوا ID patient كيفاش مكتوب ID تيري د 8 patient. دونك ID تيري د 8 patient هنا خصني ندير تيري د 8 هنا نمشي لاباز دوني نمشي للكود ديالي نصحح هنا ID patient ها هي هذا نزيد له تيري د 8 نرجع غادي نوقف ليكزيكسيون لأن ما بقى عندنا غير ليكزيكسيون. نرجعو عاوتاني لاكسيس ديالنا كري لا هنا نقولو اكزيكوت بري كونسلطاسيون كوريكتومون سيزي لو نون. قالك بري كونسلطاسيون فين هي بري كونسلطاسيون هاي شوفو بري كونسلطاسيون لاتاسيون هنا ل كونسلطاسيون نورمالمون هي دي كونسلطاسيون كونسلطاسيون شوف كونسلطاسيون لاسيون كونسولاسيون. ديجا حنا غالطين هنا في لاباز دون يعني شنو عندي غنمشي للمود نمشي نكليكي على هادي دابا تيست كليكابت ها هي نكوبي لا روكيت نكوبي كونترول سي نرجع لا روكيت ديالي نقول له بري كونسولاسيون كونترول اس ما فيها باش نسجلو لا روكيت ديالنا باش ما شيت. ونرجع دابا عاوتاني للبروجي ديالي ونمشي نبدلها بري كونسولاسيون ها هي كونترول في كونترول اس عاد نفس الطريقه نرجعو جوسكا انها تيكزيكوت. اللهم هو يقول لي فوالا المشكل فين ونبقى حنا كونسونطري معاه كنقلبوا على. دونك vous allez ajouter un ligne. دونك هنايا نمشي نشوف واش تاجوطا هذاك كان فيه 999 خصنا نفيرميو لا باز دوني الا كانت مفتوحه نقول له وي غنمشي لغونديفو عاد نقول له كليكي على جوج مرات نشوفو 999 دونك ها هو تاجوطا 999. غنمشي نعاود دابا نفس لوبيراسيون بجهه اخرى. دونك دابا كيبان على انه داكشي صحيح هو الباسيون رقم 4 اي دي اسيستونت هي تاجوتات. دونك نمشيو نيكزيكوتيو هادي اكزيكوتي افضل طريقه هي هادي اللي درنا بعد. دوك هنا نعزل هنايا نقولوا له الوقت فوقاش 20 نديرو لايدي ليطا اون كور تيب رونديفو كونترول باسيون نعزلو شكون نعزلو دابا هذا البري نديرو شي حاجه نعقلو عليها 5 5 5 اسيستونت هي حيت عندنا ديجا هي وحده كليك على البوطون اجوتي هادو معطاش ميساج بمعنى ديال ايرور بمعنى راه دازت. باش نتاكدو نمشيو نريدويو هادشي هذا
explorateur serveur, rendez-vous, actualiser et récupérer les données. عطانا عاود زاد هاد لا لين هذا. يكفي دابا اننا نزولو هادوك لي ميساج بوكس اللي كنديرو درنا هنا ما عندنا ما نديرو بهم، ونزيدو هنا ميساج بوكس بوان شير، وهنا غنديرو rendez-vous bien ajouté, et شنو غنديرو هادشي هذا ما بين تراي كاتش. ملاحظ ان الكود كان كبير شويه. تراي كاتش اكس، ونديرو هنايا ميساج بوكس بوان شير ونقولو اكس بوان ميساج. دونك هكا كيفاش كنتعاملوا مع ملي كيكون عندنا ان. دونك لا كنعاونو عندنا لي كلي اترونجي في لاطابل ديالنا، باغ اكزومبل عندنا ليدونتيفيون ديال الباسيون كلي اترونجي في لاطابل رونديفو، ديما كنديرو كومبو عامر بلي باسيون باش ملي كتجي تعزل الرونديفو كتقول له نيشان شكون هو الباسيون ديالو. دونك نديرو تيست واحد اخر، بري نديرو لاسيستونت نفسها اجوتي rendez-vous bien ajouté. Et là رجعنا la base de données ديالنا actualiser نرجع récupérer les données. ما تاجوتاش حيت هادي ما تفيرماش، خصها هادي تفيرما عاد تاكتواليزي. راه تاجوتات ولكن الا ما كانتش فيرمي ما كتاكتواليزاش. دوكا هو عطانا 666. دونك في التوتوريال الجاي غنشوفو كيفاش نديرو سورت دوبتيميزاسيون دهاد الكود. دونك غنبداو بهاد الكود هذا، لان كما كنشوفو الكود شويه طويل. غنشوفو واش كاينه شي طريقه باش نقدو نديرو له اون اوبتيميزاسيون.